وتمسكتم بهما كتاب الله ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وزكى اسم ربه فصلى تسرون الحياة الدنيا ولا خير خير وأبقى إن عذاب لفي سور الأولى صحف إبراهيم وموسى اللهم صل وسلم وبارك على أموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا وقال تبارك وتعالى إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة الاستسقاء اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في دعاء الاستغفار في دعاء الاستسقاء

إذا جاء نصر الله والفقر ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة الاستسقاء اللهم لنا. اللهم اسقنا اللهم اسقنا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في دعاء الاستغفار في دعاء الاستسقاء اللهم اغثنا يا رب